السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أقدم لكم برنامج المتجر العراقي. طبعا هذا البرنامج مطور عراقي اللي سواه. طبعا المتجر يحتوي على ألعاب مهكرة وألعاب مدفوعة وبرامج ورومات والكثير والكثير، راح نستكشفه عن طريق الدخول للبرنامج. طبعا هاي أول ما تدخل على البرنامج. راح تطلع لك هاي القائمة، تضغط على الخيار الثاني وهي القائمة، تطلع لك هاي القوائم اللي عندك هنا. الصفحة الرئيسية، ألعاب أندرويد مهكرة، ألعاب مدفوعة، تطبيقات، أحدث التطبيقات، هنا جوا أيضا تطبيقات مكركة ورومات. وهنا تقدر تراسل صاحب هذا التطبيق وتقول له على التطبيق اللي تريده وراح ينشره على هذا المتجر مالته. طبعا راح ندخل على ألعاب مهكرة، ما تشوفون هنا ألعاب مهكرة. هاي هم عندنا طبعا ألعاب جميلة روعة، تهكير مضمون 100% بدون ما تتعب نفسك وتسوي رغبة وخبصة. هاي عندنا هنا ألعاب مهكرة، عندنا هنا ألعاب مدفوعة، يعني الألعاب اللي بالفلوس. طبعا قاعد يحمل، عندك خطأ شوي لأنه ضعيف. وهنا عندنا تطبيقات، هنا عندك تطبيقات الاندرويد، يعني هنا يحطك افضل التطبيقات الموجودة، يعني التطبيقات اللي تفيد مستخدم الاندرويد بشكل عام. طبعا اكو مميزات جديدة راح تستكشفونها عن طريق تنزيل البرنامج. وعجبكم الفيديو لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.